السلام عليكم الطلبة. نكملوا دابا. حسبنا كاملين، حسبنا لي زيكواسيون كاملين. دو لي زيكواسيون ديفيرونسييل نكتبوهم كاملين بيهم. الأولانية تيتا 1 سكوند بلس أوميغا 0 أو كاري بلس 5 أوميغا 0 أو كاري تيتا 1 موان أوميغا 0 أو كاري تيتا 2 إيكال 0. الإكواسيون الثانية تيتا 2 سكوند وما عندي هنايا بلس أوميغا 0 أو كاري بلس 2 أوميغا 0 أو كاري تيتا 2 موان أوميغا 0 أو كاري تيتا 1 موان أوميغا 0 أو كاري تيتا 3 إيكال 0. تيتا 3 سكوند بلس أوميغا 0 أو كاري بلس 2 أوميغا 0 أو كاري تيتا 3. لا، عندنا هنا 5 أوميغا 0 أو كاري 3 موان أوميغا 0 أو كاري تيتا 2 إيكال 0. جا في الكيستيون الخامس قالك ديتيرميني لي بولساسيون بروبر دو سيستيم. دابا حنايا في الاخر جبرنا واحد سيستيم عبارة عن دي زيكواسيون. كنتو قريتو في الالجبر كيفاش كتحسبوا هاد السيستيم هذا، كيفاش تحسبوا لي سوليوشن بالديتيرمينون. داكشي اللي غنعملو دابا. 5e كيستيون ديتيرميناسيون les pulsations propres. Détermination les pulsations propres. Donc هاد السيستيم هذا فوقاش كيكون كيساوي الزيرو. لو سيستيم d'équation admet dissolution si et seulement si la déterminant نسميو هاد السيستيم ديكواسيون نسميوه سي مثلا. لا ديتيرمينون دو سي ايكال 0. دونك حنا قلت لكم في الاول عندنا 3 دوغري د ليبرتي. دونك غيكونوا عندنا 3 د ليكواسيون و 3 دي بولساسيون بروبر. الحاجه اخرى زادوا ان في التمرين هنا قال لك هاد اوميغا تريسيرون ولا 3 بريم كبيره. دونك هاد لي سوليوشن هادو خصك تعطيهم له بالترتيب. يعني اللي عنده 3 بريم غيكون هو كبير، غتسميه اوميغا 3 بريم. اللي غيكون صغير منه غتسميه اوميغا 2 بريم. اللي صغير مره غتسميه اوميغا بريم. دونك داكشي اللي غنعملو غنزلو هنا الديتيرمينون ديالنا. دونك الديتيرمينون دو سي ايكال غتعمل الديتيرمينون هنايا. هاد لي دوغري د ليبرتي واحد الحاجه نسيناها غنكتبوها هنايا. عندنا تيتا اي ايكاليا اكسبونونسيال اي اوميغا تي امبليك تيتا اي سكوند كتساوي، اذا عملتي لها البريم كتجي هي اي اكسبونونسيال اي اوميغا تي. هادي هي تيتا بوان اي بريم. اذا عملتي لها دو بوان كتجي لك هي ناقص اكسبونونسيال اي اوميغا تي. و اوميغا نسيناها. اي اوميغا كنديري فيه بارابور او طوم هنايا اوميغا او كاري. دونك تيتا اي سكوند كتساوي هي موان اوميغا او كاري تيتا دو اي. شنو هي هاد الاكسبونونسيال هادي؟ هي اكسبونونسيال اي اوميغا تي كتساوي هي تيتا اي، وديري في سكوند ديالو هي موان اوميغا او كاري تيتا اي. دونك هاد ليكواسيون هادي
غنعوضوها في هادو كاملين بوغ تيتا بوغ اي est égal à 1 اي est égal 2 اي est égal à 3. دونك شني كنجبرو اوميغا 0 au carré plus 5 اوميغا 0 au carré moins oméga au carré θ 1 moins oméga 0 au carré θ 2 égale 0. Oméga 0 au carré plus 2 oméga 0 au carré moins oméga au carré θ 2 moins oméga 0 au carré θ 1 moins oméga 0 au carré θ 3 égale 0. Oméga 0 au carré plus 5 oméga 0 au carré moins oméga au carré θ 3 moins oméga 0 au carré θ 2 égale 0. دونك هاد لي زيكواسيون هادو غنحاولو ننزلوهم هنايا في الديتيرمينون، وديك الساعه نحسبو الديتيرمينون ديالنا خاصها تكون كتساوي 0. غنجبدو لي بولساسيون بروبر. هنايا في السطر الاولاني هنايا لو كولون الاولاني غتكون فيه θ 1، الكولون الثاني غتكون فيه θ 2، الكولون الثالث غتكون فيه θ 3. هادو هما لي دوغري د ليبرتي اللي عندنا حنايا. دونك الاولانيه اللي فيها θ 1 هي اوميغا 0 او كاري بلس 5 اوميغا 0 او كاري موان اوميغا او كاري. هذا هو الفاريابل اللي عندنا، هو هاد اوميغا، هذا هو اللي خصنا نجبدو في لي بولساسيون بروبر. θ 2 كتساوي ناقص اوميغا 0 او كاري ناقص اوميغا 0 او كاري. هاد ليكواسيون الاولى ما فيهاش θ 3 دونك غنزلو لا 0. نمشيو للثانيه، هذه فيها θ 1 هي ناقص اوميغا 0 او كاري. θ 2 هي هذه، ها هي، هذا الكولون الثانيه بلس 2 اوميغا 0 او كاري موان اوميغا او كاري. θ 3 فيها ناقص اوميغا 0 او كاري. نمشيو لليكواسيون الثالثه، ما فيهاش θ 1، ها هي 0. θ 2 كتساوي ناقص اوميغا 0 او كاري. الكولون الثالث غتكون فيه θ 3 اللي هي هذه اوميغا 0 او كاري بلس 2 بلس 5 اوميغا 0 او كاري موان اوميغا او كاري. دونك دابا نحسبو هاد الديتيرمينون هادي كتساوي 0، غنجبدو لي سوليوشن. نكملو هنايا. هاد الديتيرمينون هادي الاولانيه قريتو كيفاش كتحسبوها. غنضربو على هاد الكولون هذا غنضربو هذا في هذا ناقص هذا في هذا والكل في هذا. هادشي اللي غنعملو دابا. دونك ديتيرمينون دو سي ايكال هي اوميغا 0 او كاري بلس 5 اوميغا 0 او كاري موان اوميغا او كاري. غنضربوها في اوميغا 0 او كاري بلس 5 اوميغا 0 او كاري موان اوميغا او كاري فاكتور 2 اوميغا 0 au carré plus 2 oméga 0 au carré moins oméga au carré moins oméga 0 à la puissance 4 زائد. غنمشيو للثاني. قلنا هنايا كتعمل هادي وكتخبى بحال اللي كتخبى هاد اللين هذا وهاد الكولون، كتضرب هذا في هذا وهذا في هذا، كتعمل الفرق، كتضرب كلشي في هذا. هاد كتجي للكولون الثاني كتغطي هادو هيدا. ماشي غنبقى نشرح لكم هنا الديتيرمينون كيفاش كتحسبوها، نتوما خصكم تكونوا كتعرفوا باش تحسبوها. الديتيرمينون غتغطيو هادو وما تنساوش الكولون الاولاني غتكون فيه البلوس الموان البلوس وانتوما ها هو هادي. دونك غنغطيو هاد الكولون هذا. الكولون هذا الثالث فيه زيرو دونك كيمشي ما كنحسبوش الثالث. دونك غنغطيو هذا، قلنا غنغطيو هذا، غنضربو هذا في هذا ناقص هذا في زيرو مشات، وغنضربوها في هادي، وهاد الناقص وهاد الناقص غيرجع لنا هو الزائد. دونك ناقص قلنا نغطيو هادو، ناقص مع الناقص هي اوميغا 0 او كاري فاكتور 2. نهار نغطيو هادو كتجينا اوميغا 0 او كاري بالناقص ديالها بلاتي، ناقص مع الناقص هي الزائد. قلنا هادي خصها تكون زائد،
غنضربو هذا في هذا ناقص أوميغا زيرو أو كاري فاكتور دو أوميغا زيرو أو كاري بلس 5 أوميغا زيرو أو كاري موان أوميغا أو كاري موان هذا في هذا، لا هذا في هذا زيرو، موان زيرو، دونك إيكال أوميغا زيرو أو كاري بلس 5 أوميغا زيرو أو كاري موان أوميغا أو كاري أوميغا زيرو أو كاري بلس 5 أوميغا زيرو أو كاري موان أوميغا أو كاري أوميغا زيرو أو كاري بلس 2 أوميغا زيرو أو كاري موان أوميغا أو كاري موان أوميغا زيرو على بوسونس 4 موان أوميغا زيرو على بوسونس 4 facteur de oméga 0 au carré plus 5 oméga 0 au carré moins oméga au carré. دونك نعملو بهادي ها هي هادي ديجا معملة هنايا، غنزيدو نعملوها وغندخلو هادي هنا، دونك تساوي اوميغا 0 au carré plus 5 oméga 0 au carré facteur de oméga 0 au carré plus 5 oméga 0 au carré moins oméga au carré facteur de oméga 0 au carré plus 2 oméga 0 au carré moins oméga au carré moins 2 oméga 0 à la puissance 4 إيكال زيرو متنساوهاشي. دونك هاد ليكواسيون هادي فوقاش غتكون كتساوي زيرو؟ إذا كان هذا كيساوي الزيرو هذا كيساوي الزيرو، دونك واحد السوليسيون ساهل جبرناه. دونك أوميغا زيرو أو كاري بلس 5 أوميغا زيرو، هنا نسينا واحد أو كاري موان أوميغا أو كاري إيكال زيرو امبليك أوميغا أو كاري، حنا كنفتشو على أوميغا قلنا إيكال أوميغا زيرو أو كاري بلس 5 أوميغا زيرو أو كاري، عاود نسينا أو كاري أوميغا إيكال الغاسين دو أوميغا زيرو أو كاري بلس 5 أوميغا زيرو أو كاري. دابا مع هاد البوساسيون هذا ما نسميوه لا أوميغا بريم لا أوميغا دو بريم، تنشوفوه معايا آخرين شكون اللي كبير. نمشيو هاد ليكواسيون هادي غنشرو هادشي هذا، نشروها ديريكت تما. دونك هي أوميغا زيرو على بوسونس 4، حديو معايا ندير نغلط هنايا، أوميغا زيرو على بوسونس 4 بلس 2 أوميغا زيرو أو كاري أوميغا زيرو أو كاري موان أوميغا زيرو أو كاري أوميغا أو كاري بلس 5 أوميغا زيرو أو كاري أوميغا زيرو أو كاري بلس 10 أوميغا زيرو على بوسونس 4 موان 5 أوميغا زيرو أو كاري أوميغا أو كاري موان أوميغا أو كاري أوميغا زيرو أو كاري موان 2 أوميغا زيرو أو كاري أوميغا أو كاري موان أوميغا بلس أوميغا هادي في هادي أوميغا على بوسونس 4 موان 2 أوميغا زيرو على بوسونس 4 إيكال زيرو، كتساوي زيرو. دونك هاد الإيكواسيون هادي كتإيكيفالون، غنجيبو هادي هنايا أوميغا على بوسونس 4 هنايا ناقص، حاولوا دايما تبقاو تجيبو هاد الناقص هادي. حنا عندنا الفاريابل هنا هي أوميغا أو كاري وغنعملو بيها، ها هي أوميغا أو كاري، حنا عملنا بموان أوميغا أو كاري. دونك هنايا فين كاينة حنايا عندنا أوميغا، كاينة هنايا وهنايا وهنايا وهنايا، هادي جبناها لهنايا. دونك هنايا كتكون عندنا أوميغا زيرو أو كاري هنايا بلس 5 أوميغا زيرو أو كاري هنايا بلس أوميغا زيرو أو كاري بلس 2 أوميغا زيرو أو كاري. اللي كيبقى لنا هنايا كيكون نو ديبون با د أوميغا بحال هادو، هاد الجوج هادو بلس أوميغا زيرو على بوسونس 4 موان هادي بلس 10 أوميغا زيرو على بوسونس 4 موان 2 أوميغا زيرو على بوسونس 4. ديك الساعة نختزلوها نحيدو منا واحد جوج، بقاتلنا هادي صافي. دونك هادي هي اللي بقاتلنا هنايا موان 2 أوميغا زيرو، لا
هادي لا، هادي صافي حيدها هنا، هادي دخلناها هنايا. شحال من اكسبريسيون هنا ديما تبقاو تأكدو بهاد الطريقة: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 2 4 6 8 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 ناقصين 2 كيفاش؟ ها واحد، ها هو الثاني، ها هو. دونك هادي بلوس 2 أوميغا زيرو أو كاري أوميغا زيرو أو كاري. دونك باقي واحد، هو شوفي مخبى، بلوس 5 أوميغا زيرو أو كاري أوميغا زيرو أو كاري. دونك 2 4 6 8 10 صافي داكشي اللي عندي كتساوي زيرو، متنساوهاش. دونك هاد الإيكواسيون هادي كتإيكيفالون أوميغا زيرو على بوسونس 4 موان أوميغا أو كاري أوميغا أو كاري بلوس 5. غنجمعو هادشي دابا، 2 7 أوميغا زيرو أو كاري بلوس أوميغا زيرو على بوسونس 4 هادي 8 بلوس 8 أوميغا زيرو على بوسونس 4 هادي 2 5 هي 7 بلوس 7 أوميغا زيرو أو كاري أوميغا زيرو أو كاري إيكال زيرو. دونك هادي هي ليكواسيون. دابا نعملو واحد الشونجمون د فاريابل ساهل، غنجبدو لي سوليوشن. إذا موصلتوش هادي حاولوا توقفوا الفيديو وعاودوا حسبوها على خاطركم. هادشي خصكم تطلقوا فيه اليد وصافي، ماشي شي حاجه، هادشي كالكول ساهل خصك تطلق فيه يد. دونك شنا نعملو دابا؟ هاد اوميغا او كاري نبوزيوها كتساوي هي اكس باش نسهلو الكالكول، وديك الساعه نعاودو نرجعوها نعملو لها العكس. دونك هادي هي اكس او كاري موان اكس 2 اوميغا 2 أوميغا زيرو أو كاري بلوس 7 أوميغا زيرو أو كاري بلوس أوميغا زيرو على بوسونس 4 بلوس 8 أوميغا زيرو على بوسونس 4 بلوس 7 أوميغا زيرو أو كاري أوميغا زيرو أو كاري. على الله ما نكونوش غلطنا في هاد الإيكواسيون تاع حنايا.